السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، درس جديد وصفحه جديده. صفحه 22 لاباج 22 لاباج 22 unité 1 j'écoute et je repère. المهم قبل ما ندوز لكم للدرس بغيت نطلب منكم كاملين ديروا لايك، جيم يعني جيم، ضربوا هذيك اليديده داك الصبيع الفوقاني، ما تنساونيش ديروا لي لايك، الله ينجحكم يا ربي امين. واللي مازال ما تابوناش في القناه يدير اشتراك، ابوني يعني في القناه، يشترك في القناه باش يبقى يطلع عندكم كل جديد و يعني اي درس شاركتو ان شاء الله غادي يطلع لكم ان شاء الله عندكم في الهاتف ديالكم. ودابا غادي ندوزو ان شاء الله الدرس ديالنا. عندنا كيف ما قلنا جيكوت اي جو ريبير، اسمع واحدد. لو جودو، لو جودو، les lettres D et Y. Le numéro 1 frappe les syllabes puis repère le son qui se répète. Frappe les syllabes puis repère le son qui se répète. عندنا هنا دي فوتو غادي نقولوا الاسماء ديالهم، وحنايا كنسمعوا لي سيلاب اللي غادي تعاود لينا، حنايا اللي غادي نسمعوه كيتعاود لينا. دومينو، دومينو، يعني هنا ان دومينو. لو دوا، لو دوا، الأصبع، لو دوا. ان غادي، ان غادي، فجلة هنايا الفجل. اون غاديو، اون غاديو. alors هنايا غادي نشوفو quel est le son qui se répète. quel est le son qui se répète. انا ما كنبغيش نزرب ليكم، كنبغيكم نتوما مثلا تفكروا قبل ما نجاوب انا. نتوما فكروا شنو هو، غتقولوها مع راسكم قبل ما نجاوب انا. شنو هو لو سون كي سو ريبيت، الصوت اللي سمعناه كيتعاود هنايا شنو هو؟ لي سيلاب اللي سمعناه هنا كيتعاود شنو هو؟ alors عندنا le son qui se répète D. la lettre D. هنا كيف ما كتشوفوا هنا دومينو، لو دوا، غادي، غاديو. داكوغ. غادي ندوزو لأ. encadre les mots où tu vois D. encadre les mots où tu vois D. غادي نكادريو لو مو اللي غادي نشوفو فيه دي، اللي حنا كنشوفو فيه لا لتر دي. هنا غادي نشوفو، حنا كنشوفو فينا هي لا لتر دي وكنديرو كادر. كادر يعني اطار. ان كروكوديل، ان كروكوديل. هنا عندنا لا لتر دي يعني خصنا نديرو ليها اطار. داكوغ، اطار. لو جودو، لو جودو. عندنا كذلك هنا لا لتر دي. داكوغ، ها هي لا لتر دي يعني هذه كذلك خصنا نديرو ليها اطار. ان غوبا، ان غوبا. كنقراوش هنا اس. ان غوبا، وجبه، ما عندناش فيها لا لتر دي. لو دوا، لو دوا. هنا كنشوفوا لا لتر دي يعني خاصنا نديرو اطار. لو دوا، الاصبع. اون بالاد، اون بالاد، لا لتر دي. اون بالاد، عندنا هنا لا لتر دي يعني خصنا نديرو اطار. داكوغ. هنا اون بانان، اون بانان.
ما كنشوفوش هنا لا لتر دي، يعني هنا ما خصناش نديرو اطار. هنا كذلك ان غوبا، اون بانان ما عندناش فيها لا لتر دي. اون بانان ان غوبا ما عندناش فيها لا لتر دي. هنا راه كنديرو غير هادو، غير مثلا غير هذا بوحدو. هنايا هاد بالاد جيدو انا راه درتهم كاملين ماشي مشكل، غير هادو بوحدهم. هنايا هادو هما اللي كنديرو عليهم اطار فقط، بحال كيف درت في لو كروكوديل، ان كروكوديل. الوغ هنايا غادي ندوزو بي. souligne la lettre D chaque fois que tu la vois. souligne يعني غادي نسطرو من تحت لا لتر دي في كل ما كنشوفوها، غادي نسطرو من تحت لا لتر دي فقط. هنا عندنا ميدي. ميدي يعني بحال قلنا وسط النهار، بحال هكا مثلا فاش كنقولوا à midi je prends le déjeuner. à midi je prends le déjeuner. في وسط النهار غادي ناخذ مثلا الغداء ديالي. ميدي غادي نديرو فقط هنايا. une dame سيدة. دي. le dos الظهر ديالنا زعما لو دو. ان غادي هو هذا، هو الفجل. تنسطرو دائما تحت الدي، لا لتر دي. اون راديو غادي نسطرو تحت الدي. une salade. ودابا غادي ندوزو entoure la syllabe où tu vois D. entoure هنا عندنا سي. entoure غادي ندورو entoure هو كندورو la syllabe où tu vois D. syllabe اللي غنشوفو فيها دي. هنا عندنا غادي هاهي غادي ندورو على هاد لو سيلاب. لا سيلاب دي. اس ما كنقراوهاش دائما، ملي كنشوفو هنا اس في الاخر ولا تي بحال هنا لو دوا، راه ما قريناش لا جي ولا تي. لو دوا كنقراوش لا جي ولا تي. هنا عاوتاني كيف ما كتشوفوا ان غوبا اس راه ما كنقراوهاش بحال الشكل هنا. غادي اس ما كنقراوهاش، علاش؟ حيت ما كايناش حداها او. كون كانت في الاخير ديال الكلمه او غادي نقراوها، ما كايناش ما غاديش نقراوها، غادي نقولوا غادي. هنا غادي ندوزو سالاد. غادي ندورو يعني اونتور على د. هنا غاديو غادي ندورو على ديو. داكوغ. دابا غادي ندوزو لو نيميرو 2. frappe les syllabes puis repère le son qui se répète. نفس السؤال رقم 1. هنا السؤال رقم 2 كيقول لنا frappe les syllabes puis repère le son qui se répète. هنا عندنا هاد الصور غادي نشوف، غادي ننطقو، غادي نقولوا كل السميه ديال كل فوطو هنايا، وغادي نسمعوا شنو هو لا لتر اللي كيتعاود، لي سيلاب عفوا اللي كيتكرر لينا، اللي كنسمعوه كيتكرر. عندنا هنايا اون دون une ânesse. هنا الصحراء، هنا المؤنث ديال الحمار، الحمارة.
une ânesse. Une voiture. Une voiture. Des chaussures. Des chaussures. غادي نسمعو مزيان شنو هو لي سيلاب اللي كيتكرر لينا، يعني كي لو سون كي سو ريبيت. عندنا هنايا فاش كنقولوا هاد الاسماء ديال كل صوره هنايا شنو هو لو سون اللي كنسمعوه كيتعاود. une dune, une ânesse, une voiture, des chaussures. يعني عندنا هنا لا لتر U. U هي اللي كتكرر لينا فاش كنقولوا كل اسم ديال الصوره هنايا. داكوغ. U. هنا غادي دابا ندوزو لأ. A encadre les mots où tu vois U. Encadre les mots où tu vois U. غادي ندورو encadre، ماشي غادي ندورو عفوا، غادي نديرو اطار. entour هي غادي ندورو، هنا encadre غادي نديرو اطار، غادي نديرو اطار على U. اللي كنشوفوها اي فين ما شفنا اي غادي ندورو عليها، غادي نديرو عليها اطار. لومو اللي فيه اي غادي نديرو عليه اطار. مفهوم؟ عندنا هنا ان مور، يعني هنا كاينه اي، كاينه هنا وكاينه هنا، يعني قالوا لينا اللي شفنا اللي كنشوفو. où tu vois. فهمتوا؟ هنا كاينه U وهنا كاينه U. un mur. des chaussures. des chaussures. كذلك هنايا. la lune. لا لون ها هي كنشوفوها هنايا. une tortue سلحفاة. une tortue كنشوفو تاني هنايا اي، وكنشوفوها حتى هنايا. نتوما قالوا لينا où tu vois U. les mots où tu vois U اللي كنشوفو فيها U، يعني حتى هنا راه شفنا U. une tortue. هنا une radio. هنا ما عندناش U، ولكن هنا كاينه une radio. داكوغ، يعني هنا غادي ديروا كادر على une radio، ما عندناش فيها U. مفهوم؟ هنا غادي ندوزو لبي. souligne la lettre U chaque fois que tu la vois. غادي نسطرو من تحت لا لتر U فوقاش ما شفناها. هنا عندنا une mule هنا وهنا. une dune un mur une laitue عندنا هنا وهنا. une rue غادي نسطرو عليها هنا وغادي نسطرو عليها هنا. دابا غادي ندوزو لاخر سؤال عندنا هنا، سي entoure la syllabe où tu vois U. دائما قلنا entoure، كنت كاين اللي مازال ما كيفرقش ما بين encadre souligne و entoure. encadre هي كنديرو اطار،
ب. هنا عندنا سولين، سولين عفوا سولين، كنديرو سطر من تحت الكلمه او لا ليتر ولا هما. شوف شنو طلبوا منا هنا. اونتور يعني كندورو، كندورو. هنا عندنا دون، دون قالك نشوفوا اي فين كاينه وندوروا عليها. كاينه عندنا في دو. طورتو، طورتو يعني هنا عندنا في لا سيلاب تو. جودو، جودو لا سيلاب جو. وكان هذا هو الدرس ديال اليوم لاباج 22. نتمنى لكم كامل النجاح والتوفيق ان شاء الله يا ربي. وكيف ما قلت لكم ما تنساوش لي لايك لي لايك لي لايك. الله ينجحكم والله يحفظكم وبالتوفيق لكم جميعا ان شاء الله. ومع السلامه الى فيديو جاي ان شاء الله.